أتى رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لأنت أحب إلي من أهلي ومالي، وإني لأذكرك فما أصبر حتى أجيء إليك، أي فيطمئن قلبي وتقر عيني، وإني ذكرت موتي وموتك فعرفت أنك إذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين، وإن دخلتها لا أراك. وفي رواية أنه ذات يوم جاء وقد تغير لونه، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما غير لونك؟ فقال: ما بي مرض ولا وجع، غير أني إذا لم أرك استوحشت وحشة شديدة حتى أراك، ثم ذكرت الآخرة فأخاف ألا أراك. فأنزل الله عز وجل: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله.